السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن أخبار مهمة جدا لشبكة باي. عشان تعرف كل التطورات اللي بتحصل في شبكة باي تابع معانا الأخبار للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد في المشروع الضخم. مستقبل القيمة ليس في الحرق بل في البناء. بين الحين والآخر أسمع المشككين وحتى بعض زملاء الرواد يقولون أشياء مثل باي يحتاج إلى نظام حرق للبقاء على قيد الحياة، أو ربما لن يعمل بدون نفس الحيل المستخدمة في العملات المعدنية الأخرى. لكن دعونا نتوقف ونتأمل بصدق. هل نريد حقا أن يكرر باي أخطاء الأنظمة الأمس، أم نريد أن يعيد باي تحديد مستقبل القيمة الرقمية؟ أنظمة الحرق هي أدوات قديمة للتلاعب. إنهم يخلقون ندرة صناعية وليس قيمة حقيقية. لهذا السبب ترتفع الرموز التي لا حصر لها من الضجيج وتسقط من الفراغ. لم يكن من المفترض أن تكون شبكة باي أسماء أخرى على تلك القائمة، وبدلا من ذلك صممت على المبادئ الفائدة الحقيقية والتبني العالمي وتوافق الآراء المجتمعي. الأمر لا يتعلق بتدمير العرض بل يتعلق ببناء الطلب من خلال الثقة وقابلية الاستخدام والرؤية المشتركة. لهذا السبب فإن قيمة الإجماع العالمي الGCV البالغة 314,159 دولارا ليس خيالا، إنه بيان الاعتماد والصبر والتوجيه. إنها تمثل نبضات القلب الجماعية لملايين الرواد الذين يفهمون أن الثورة الحقيقية لا تستحضر من خلال الدمار بل تتصنع من خلال خلق. الGCV هي نجم الشمال الذي يرشدنا نحو الاقتصاد، حيث لا تتداول عملتنا الرقمية فحسب بل تحل المشاكل وتمكين الحياة وترفع الدول. أعطى الدكتور نيكولاس والفريق الأساسي أجنحة باي ليس لحرقها بعيدا ولكن للسماح لهم بالتحلق فوق المعتاد. ونحن الرواد لسنا ركاب، نحن الرياح تحت تلك الأجنحة. كل صفقة تقوم بها، كل فائدة تبنيها، كل صوت ترفعه مقابل 314,159 دولار هو دليل على أن هذه الرحلة حية ولا يمكن إيقافها. إلى المتشككين والأصوات المناهضة للسعر العالمي الGCV، تذكروا أن كل انفراجة في التاريخ كانت موضع شك. ذات مرة الهاتف والإنترنت وحتى الكهرباء كلها واجهت المقاومة قبل أن تصبح شريان حياة للعالم. الحديث باي لا يختلف. ما تسميه مستحيل اليوم سيكون الوضع الطبيعي الجديد غدا. لذا دعونا لا نشتت انتباهنا بالنماذج القديمة من الندرة. دعونا نركز على الوفرة من خلال الوحدة والثقة والتوافق العالمي مع مرور الوقت. وبفضل الله لن تكون قيمة الإجماع العالمية البالغة 314,159 دولار فقط رقما على شفاهنا بل حقيقة بين أيدينا. إذا كان هذا صدى معك أو عزز عزيمتك فلا تدعه ينتهي هنا، وقم بالإعجاب والتفاعل في التعليقات وتكتب إن أنت بتدعم سعر الإجماع. والأهم من ذلك شاركها مع كل أصدقائك وكل حبايبك عشان يعرفوا إن سعر الباي كلنا موافقين عليه. واسمع من كل رائد يمكنك الوصول إليه عبر المجموعات والصفحات واليوميات. معا يمكن لأصواتنا أن تحرك الجبال وتردد صدى عبر التاريخ. قنبلة صناديق الاستثمار المتداولة وشبكة باي سيناريو مخطط له الكساد الكبير. التناقض الذاتي للتمويل التقليدي وصناديق الاستثمار المتداولة. التباعد الفلسفي لشبكة باي عن بيتكوين وصناديق الاستثمار المتداولة. 3 سيناريوهات محتملة لقنبلة صناديق الاستثمار المتداولة، من الانهيار إلى التجديد. باي كاستراتيجية للخروج. يتضمن هذا الفيديو تحليلا تنبؤيا وقد يختلف عن النتائج الفعلية. التناقض الذاتي للتمويل التقليدي وصناديق الاستثمار المتداولة. صممت البيتكوين وغيرها من العملات القديمة في الأصل لتمكين الثقة دون وسطاء
مع ذات إعادة المؤسسات المالية التقليدية تجميعها في صناديق الاستثمار المتداولة باسم ال ETFs، مما عادها إلى النظام التقليدي. مفارقة كانت الرؤية الأصلية هي التخلص من الوسطاء، لكن صناديق الاستثمار المتداولة أعادت تقديم مديري الصناديق والوسطاء والبنوك كحراس. النتيجة الأصول التي ولدت لتفكيك الوسطاء يعاد استيعابها في إطار مركزي استخلاص، وهو تناقض واضح. الاختلاف الفلسفي شبكة باي منذ البداية انتقدت الورقة البيضاء لشبكة باي عيوب البيتكوين والعملات المشفرة الأخرى، التعدين المركزي والاستهلاك للطاقة والاقتصادات القائمة على المضاربة. عند ربطها بالتمويل التقليدي نحيي هذه الأنظمة الوسطاء وتديم سلوك البحث. على النقيض من ذلك تبني شبكة باي شبكة بشرية موثوقة قائمة على معرفة العميل ومكافآت قائمة على المساهمات وأتمة العقود الذكية. هذا ينشئ نظاما تدمج فيه الثقة في البروتوكول نفسه، مما يلغي الحاجة إلى الوسطاء. وهكذا تعارض باي فلسفة تبني العملات المشفرة التقليدية القائمة على صناديق المؤشرات المتداولة ال ETFs القديمة. الدور الاستراتيجي لانهيار صناديق المؤشرات المتداولة ال ETFs تعمل صناديق المؤشرات المتداولة كقنوات سيولة في النظام المالي التقليدي، ولكن بمجرد استيعاب التدفقات الضخمة فإن أي انهيار حاد في الأسعار قد يؤدي إلى أزمة أزمة ثقة على مستوى النظام. تنعكس خسائر المستثمرين على السوق مما يسرع في انكماش الائتمان. لن يهز انهيار صناديق المؤشرات المتداولة الأسواق العملات المشفرة فحسب، بل سيزعزع أيضا استقرار النظام المالي العالمي القديم بأكمله. 3 سيناريوهات محتملة لانهيار صناديق المؤشرات المتداولة. انهيار صناديق المؤشرات المتداولة محفز GOM. انهيار صناديق المؤشر المتداول يشعل تآكل الثقة العالمية. العالم يطالب بحل جديد. إذا ظهرت شبكة باي الرئيسية المفتوحة الكبرى GOM في هذه اللحظة، فإن انهيار صناديق المؤشرات المتداولة يصبح نقطة الاشتعال المباشرة لعصر الباي. إعلان صندوق الاستثمار العالمي GOM تسارع انهيار صناديق الاستثمار المتداولة. إذا أعلن صندوق الاستثمار العالمي الباي عن صندوق استثمار عالمي GOM، أولا فسيتحول الاهتمام والسيولة بسرعة. قد يؤدي هذا التوزيع الجماعي للأموال إلى تفجير قنبلة صناديق استثمار متداولة من خلال استنزاف مصداقيته والطلب عليه. أزمة معقدة، انفجار متبادل. تجتمع سقوط الديون والهروب من البنوك والاحتيال المدعوم بالذكاء الاصطناعي أو صدمات الموارد للضغط على الأنظمة القديمة. في هذه البيئة قد ينفجر انهيار صندوق الاستثمار العالمي باي وصندوق الاستثمار المتداول معا، مما يفاقم الانهيار والتحول النظامي. إدارة ترامب والكساد الكبير والمخطط له. حذر الرئيس ترامب علنا من أزمة الديون السيادية الأمريكية وهشاشة الدولار، إذ كانت صناديق الاستثمار المتداولة بالفعل قنبلة مالية مدبرة. فقد يكتشف التسلسل على النحو التالي: انهيار صندوق الاستثمار المتداول، فوضى مالية، إعلان الكساد الكبير، اهتزاز هيمنة الدولار، التحول إلى الدولار 2.0 القائم على باي كحل. لن يكون هذا مصادفة بل خطة استراتيجية لتفكيك النخب المالية التقليدية والدخول في اقتصاد ثقة جديد. التوقعات الاستراتيجية على المدى القصير تجذب صناديق الاستثمار المتداولة تدفقات هائلة تصور على إنهاء إطفاء للشرعية، لكن تناقضاتها تعمق المخاطر. على المدى المتوسط انهيار صناديق الاستثمار المتداولة لا يصدم العملات المشفرة فحسب، بل النظام المالي الأوسع، مثيرا اضطرابات شبيهة بالكساد الكبير. على المدى الطويل قد تتجه إدارة ترامب إلى شبكة باي كدولار 2.0 مستخدما إياها كمنصة لإعادة ترتيب الديون وإعادة هيكلة التمويل العالمي. الخاتمة: الصناديق المتداولة في البورصة ال ETF مقابل باي. الصناديق المتداولة في البورصة قنبلة مالية، تناقض داخلي قد ينفجر ويزعزع استقرار النظام القديم. باي بديل مشفر بالثقة، مصمم للعمل دون وسطاء وجاهز للتدخل كاستراتيجية خروج. لذلك
فإن انهيار الصناديق المتداولة في البورصة ليس مجرد حادث سوقي، بل قد يكون جزءا من سيناريو كساد كبير مخطط له. في هذا السياق لا تعتبر شبكة باي مجرد ضحية، بل مسار نحو التجديد ونظام نقدي جديد. خليك معانا للآخر، تابع فيديوهاتنا أول بأول عشان تعرف كل ما هو جديد. لو عايز تعرف أكتر عن أخبار الباي تابع فيديوهاتنا السابقة، ولو عايز تعرف كل جديد تابع فيديوهاتنا واشترك معانا ودوس على زر الجرس. كل تطورات الباي الجديدة أيا كان هي هنشرحها على قناتنا، فخليك معانا وشكرا لك.